السلام عليكم بنات، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناه شيوات جنات. اليوم ان شاء الله فيديو جديد نبداو بالصلاه على النبي. اللهم صل وسلم على الحبيب محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد الوصفه ديال البرد. دابا راه عارفين البنات، دابا وقيته البرد راه تبارك الله كلشي الناس مراد بهاد لا غريب هادي، راه كتمرضي واخا كيفوتك الحال كتعاودي عاوتاني هكايا. لا مرض عاوتاني شي حد اخر ضروري كتعادي. ايوا مهم البنات، دابا غادي نوريكم الوصفه شنو كنحتاجو فيها، نوريكم المقادير. هذه الوصفه راه زوينه البنات، الا جربتوها مده 3 ايام كيفوتكم ان شاء الله باذن الله الحال. مهم غادي نوريكم اشنو غنحتاجو. هنا عندنا زيت الزيتون البنات، هنا عندنا سكينجبير اللي كنكونوا طاحنينو على يدينا، وهنايا عندنا العسل الحر. ضروري يكون البنات عسل الحر اللي تشريوه من شي بلاصه اللي موثوق منها، كتكونوا عارفين هاد العسل من زعما غادي تشريوه عند شي ناس اللي كيكونوا كتكونوا عارفينهم كيبيعوا شي حاجه اللي مزيانه ما تكونش مغشوشه. المهم غادي ناخذو هنا على بركه الله. غادي تاخذوا على حسب الناس اللي هكا مراد عندكم في الدار الكميه. مهم انا غنديرها لوليداتي. غادي ناخذ هنايا عندنا زيت الزيتون، غادي ناخذ هنا على بركه الله. غناخذوا المعلقه الاولى والمعلقه الثانيه والمعلقه الثالثه هكا، وغادي ناخذوا سكينجبير، نجيب معلقه كبيره بنفس المعلقه اللي كنعبروا بها. خاص يكون العبار بنفس المعلقه اللي كتعبروا، تكون حتى هي كبيره ما يكونش صغيره. المهم انا غناخذ تقريبا هنا معلقه هكا، غندير تقريبا 2 معالق هكا ديال سكينجبير مع زيت الزيتون. شوفوا كيفاش غنخلطوهم هكايا، تخلطوا مزيان. وغادي ناخذ العسل حتى هو نفس القياس اللي خديت به زيت الزيتون، خديت 3 المعالق هكا، حتى هو غادي ناخذ 3 المعالق. هاد الوصفه راه زوينه البنات، يجربوها ما تندموش عليها. راه غادي تحيد لكم الكحبه اكثر، هي اللي كيكون الصدر عامر بالكحبه. راه تبارك الله زوينه والله العظيم، لا بالتجربه انا جربتها ماشي مره ماشي 2، وتبارك الله زعما جابت النتيجه ديالتها. المهم كتحصلوا على النتيجه زوينه البنات. نحيد معلقه واحده، نخلي غير واحده. تبارك الله العسل الحر مزيان، راه كيداوي البنات. زيت الزيتون حتى هو كتكوني طاحنه على يديك. حنا هاد زيت الزيتون البنات راه مطحون على اليد، ماشي شارينها من عند الناس اللي كيبيعوا. هادي راه بابا كيطحنها من بلاصتها، كيمشي لمراكش، كيمشي للبلاصه اللي كتكون فيها كيبيعوا فيها الناس الزيتون. كيعرفوا واحد السيد كيصوبها عنده زوينه البنات. شفتوا خلطوا هكا مزيان، وغادي نمشي نديرها في باماغي حمام مريم. هنا البنات ها هو درتو انايا في حمام مريم، ها هو على هذا الشكل هذا. العسل حتى هو كيبدا يطلق، كيبدا ما يبقاش عاقد شويه. المهم انا درتو غير في مقراج بحال هكذايا. شفتوا نتوما تقدروا ديروا هكا كاسرونه وديروا فوق منها زليفه ولا طبيسير صغير على حسب كل واحد وشنو. المهم انا غير درت هكايا غير بالزربه، كاين المقراج هكا فوق البوطه هو اللي خدمت به. شفتوا هذه راه صحيه البنات، الناس هكا الكبار اللي كنتو هكايا حلقكم باح ولا فيكم الكحبه، راه كتحيد منكم. وغير تبعوها 3 ايام وان شاء الله غادي تلقاو عليها الشفاء ان شاء الله باذن الله. المهم هاد الوصفه راه زوينه البنات، خليوها حتى تسخن مزيان وتكونوا صافي ما بقيتوش غادي تشربوا الماء، وغادي تخشاو في الفراش ديالكم وتاخذوا معلقه، كل واحد ياخذ معلقه كبيره اللي كلشي الناس اللي في الدار هكايا مراد بالكحبه والبرد.
وان شاء الله غتلقاو عليها هكايا غتشافاو باذن الله. كلشي على الله، حنا غير كنديروا السبب. المهم انا غير شاركت معكم الوصفه اللي انايا جربتها هكا وكتنجح معايا. كنبغي نشاركها هكا مع المتتبعين ديالي، كنبغيهم حتى هما يستافدوا كما انايا استفدت منها، وجاب الله الشفاء على هكايا ملي درتها. المهم شفتوا هانتو راه بدات كتطلق، هانتو شفتوا العسل. ضروري البنات من باماغي حمام مريم ضروري باش كتسخن. خصها حنا ناكلوها هاد الوصفه ناكلوها سخونه دافيه، ماشي سخونه بزاف، دافيه. هكا نحطوها بحال هكا على اللسان ديالنا، نجربوها باش نديروها في الفم ديالنا، وعلى حساب الوليدات حتى تجربوا البنات باش تعطيوها لوليداتكم. تكون دافيه دايره حتى القريبه هكا شويه بارده، ما تكونش سخونه باش ما تحرقهمش في اللسان ديالهم. المهم هانتوما معانا هنا البنات وصلنا لنهايه الفيديو. المهم هذه هي الوصفه. هاد الوصفه راه زوينه البنات، جربوها ما تندموش عليها. اللي عنده الكحبه واللي حلقوا باح ليه وضاربوا البرد، المهم هذه كتنفع مزيان. حتى كتبعوا غير الطريقه كيفاش قلت لكم والمراحل. حيت هاد الوصفه البنات كتبغي حتى تكوني ما تبقيش تشربي الماء وغتخشي في الفراش ديالك، غتنعسي صافي في الليل. تاخدي معلقه كاع الوليدات اللي عندك في الدار كانوا مرض ولا الناس الكبار، تعطيهم معلقه الواحد باش ياكلوها وينعسوا، ما يبقاش يشربوا عليها الماء، وتكون دافيه. ضروري ما تكون دافيه البنات، وان شاء الله يجيب الله الشفاء للجميع. الله يشافينا ويشافيكم البنات. مهم كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو وهذه الوصفه اللي شاركت معكم. المهم اي حاجه انا كنجربها وكنستافد منها، انا كنبغي حتى المتتبعين ديالي يستافدوا منها. المهم كنتمنى هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم، واللي مازال ما تابوناش البنات يتابونا باش يبقى يوصلوا كل جديد. وكنشكركم على التعاليق ديالكم الزوينين البنات، هما اللي كيخليونا نزيدوا القدام. وان شاء الله نتلاقاو في فيديو ماجي باذن الله.